leave your message for 9. امي فاتح لايف لك جردون. يا في معي حدا على التليفون بدي اقول لك هاي. اوكي. Mommy! What? Hi! Hi, how are you? Annie. يا اني Do you know who it is? Hi, baby. Hi, baby. How are you? I am good. I am good. And you? Why قلنا ليش عم تحكي معك لك جردون؟ انا عم بغار انا. he's saying why you're talking to me. He got jealous. Oh, because I can't. Tell him because I can't. ايه؟ She said بتقول لك لانه ما بتقدر. ما بتحسن اذا ما حكيت معك. يا ما بتحزن اذا انا ما حكيت معك. اوكي. كذاب مع انه بس اوكي. Okay. والله العظيم هيك قال لك. ها؟ اوكي. انت مو مبسوط؟ يا حبيبي لحقني على رزقتي. خلص اوكي. صباح الخير. لا ما عم نمزح معك ترى ما في شيء. What do you say? What do you say? Nothing. You wanna say something to Rami? Is he battling? No, he just opened live right now. هلا فتحت صح؟ يا الله. متأخر نص ساعة. يا كنت نايم، عم بنام اول مساء. لا صح النوم. هذا انا. The Rami top one, yes? This week? Yeah, Rami top one this week, of course. No top one. No top one. Tiffy is top one. Rami Tiffy top one. No me top one. انا بدي اتشكر العالم يا محمد. Rami top one, always. يا بدي اتشكر العالم انه الشهر الجاي اداره تيك توك يعني بدي يجتمعوا فيني. مشان بلا مزح. والله. ليه؟ مشان اقوى واحد باليونايتد ستيت. بدك تقول له للعالم؟ يا اوكي قول له بالعربي انت برجع انا بقولها بالانجليزي، قول للعالم عندك بالعربي. الشهر الجاي عندي اجتماع صوت وصورة مع إدارة تيك توك. أنا بتشكر متابعيني عن جد أقسم بالله، بتشكر الداعمين، بتشكر كل الناس اللي حضرت اللايف، وكل بني آدم عندي باللايف ساعدني لو وصلت لهون، لو وصلت لمرحلة إنه اتصل إدارة تيك توك الشهر الجاي إنه يحكوا معي مشان يشرحوا لي على التصنيف أكتر وأكتر. الله يعز الجميع. أحكي؟ Yeah. Okay. Hey everyone, how are you guys? Okay, Rami is saying that TikTok have a meeting with him next month, video call, because he's getting top one every time in the United States, and he's getting all these numbers. So they're gonna talk with him about the top and everything. So it's gonna be good. يعني شايف حالك علينا ولا انت؟ لا والله عن جد انا فرحت كتير، فرحت لمتابعيني وفرحت انا من الداعمين كلهم انه وصلت لهالمرحله والله العظيم. وانا مالي عارفين يعني كيف ارد الجميل للجميع، ان كان داعم ولا كان مشاهد ولا كان اي بني ادم باللايف. انه دائما بكل منصه انا بوصل لمرحله حلوه الحمد لله. وبالنسبه لتوثيق الحساب لا حدا يسالني عليه نهائيا، لاني انا ما بهتم. هو التوثيق جاي ولكن انا ما اهتميت. يعني تخيل وصلوا لمرحله يقولوا لي لازم نوثق الحساب، لاني انا ما بهتم بهي الامور. لولا اهتم انا بوثق الحساب. بس دائما انا بحب دائما يكون عندي الفانز اكثر من الشغلات اللي بطلبها انا. يعني بريد المتابعين، بريد الداعمين، بريد الناس، افضل من اشاره تطلع جنب اسمي وانا مالي مستفيد منها شيء. فقط اكون بهالاشاره هاي انه انا اقوى من حسابك او اقوى من المشاهد انه عم شاهدني على الحساب القوي هذا. بس منظر، هي بس منظر، فقط منظر.
Yeah. وانه حسابي موثق. دائما انا بريد مستواي كمستوى متابع، ما بريد مستواي كمستوى انه انا زلمه عندي وكذا وكذا وكذا. حبيبي القوس. ففرحت انا فقت وشفت المسجات، اتفاجأت فيها، وبنفس الوقت انه فرحت. والله برجع بقول انه بتشكر الجميع. شكرا. طبعا بفضل المتابعين، فضل طبعا الله، فضل الناس، فضل الداعمين. الحمد طبعا لله وصلنا طبعا للمراحل هاي اللي انا فيها. بفضلي انا كمان يا شباب، ما تنسوني. Yeah. Everybody, thank you so much. ايش عم بكتبوا خيو؟ يلا سامي. بقول لك you deserve it. ايش زربت يعني؟ ما يسال. you deserve it، يعني انت بتستحق. قلبي طير ومذبوح، مشتاق اشوف عيونه، شوق يمنتك هالروح من امنك لا تخونه. الله يعزك، الله يسعد متابعيني والداعمين. واليوم كنت بلايف اني، ما بعرف مين كان بلايف اني، فيقولوا رامي يعني انه ما بفتح كذا، عم سردب متابعينه شوي شوي. انه انا عم بفتح متاخر، انا عم بفتح متاخر، عندي جنسيه امريكيه، عندي تقديم على الجنسيه. اليوم انا من الساعه 6 الصبح برا، ما دخلت للساعه 4 العصر من كثر الضغط اللي مجمعه من 5 سنوات لهلا، من كثر الضغط. فكل الامور عم بحلها بتوقيت اللايف، انه الساعه 10 بالليل توقيت امريكا. يعني تخيلوا انه عم بنام الساعه 6 المساء، من التعب. يمكن 3-4 شهور انا ما بخلص شغلي يا شباب، كثر الشغلات اللي علي لازم اقضيها، اخلص منها كلياتها، انهي اموري. فلازم تتحملوا. وعرفان انه خسرت مشاهدين، انا مشاهداتي اكثر اول مساء، دعم يعني بيجيني اكثر اول مساء، بس لايمتى بدي اضل؟ 5 سنوات انا بنفس الترتيب، من 3 العصر مبروك هيك لاخر الليل، بطلع ما بشوف ضوء. فلازم تتحملوني. انا بس 3 شهور 4 شهور بعد رمضان بركي بخلص اموري، بنهي اخلص من الجنسيه. ثانك يو، شكرا يا حب. فالامور بخير ومحلوله ان شاء الله. وانا كل يوم عم بفتح من الساعه 10 ونص 10 بالليل، يعني الساعه 6 الصبح عم بضل للساعه اوقات 12 الظهر توقيت تركيا، و1 الظهر 2 الظهر عم بضل فاتح. لا تقول لي انه ما فيك تشوفني انت بالشغل، كذاب يا كذاب. بتحط التليفون على جنب، حيطه الهيدفون في دانك وعم تسمع، فانا موجود. يعني شو الفرق انه فتحت الظهر ولا فتحت المساء؟ نفس البطيخ. بدك تكون عم تشرب شاي، بلا شاي سيدي، مشي حولك الله. من الحبس عم بيحضروك. يا عن جد، انا عن جد في عالم من السجن كانت تحضرني، والله العظيم عن جد اقسم بالله، وطلع معي بليونو بالسجن. بالحبس from jail. Yeah guys, from jail they're watching him from jail. الله يفك أسر كل مظلوم. آمين. نطلع التوب 1. اوكي يلا نبلش ان شاء الله. والله ولازم تناموا اول مساء. اللي بتركيا رون دفس لك جردون. يعني الساعة خلص الساعة 10 حط راسك ونام. قوم صلي الصبح، شرب لك فنجان قهوة هيك، تفرج يعني حلوة، عن جد حلوة. هيو انا بسهر، انت في الصبح.
هلا فوت. ها شفت كفو؟ انا هلا فوت انا اتمنى من الساعة 7 بنام 3 ساعات عشان اضل للساعة 12 الظهر. غابوا علي يا اخي لا يا اخي ايه ما حد وصل رجر دول. اتمنى اسمع ويهزني صوت الحلو. انا اتمنى اسمع بدي انام انا روندفس انام لك. من هاتف احبابي. ويلي بهولندا شو الساعة بهولندا ما بعرف والله. هولندا الساعة 4:30 هلا. 4:30. يا ايه بتنام بتفيق بالسبعة بتغيني فيها عادي. علي صوت الأغنية مع بيك خرب احكي جدون. كل ما تبكي الرقم مين بدكم خيو نجيب بالتوب؟ اترك رسالة 1,800,000. يا اغلى خلاني. انا كل ما ادق الرقم. Hi baby. Hi, baby. Oh YouTube too. You like me? Yeah, very nice. Very nice. Oof. congratulations for top 2. I Top was two, top yeah. one. I'm on top. I'm about to lose my spot. Yeah, I saw you. Especially if Rami freaking goes crazy, I'm gonna lose my spot for real. Look at Rami's eyes. Look at his eyes. شو وين؟ Your eyes. Look at me. No boobs. Look at me. طلع Look at me. طلع على وجهك، طلع ابتاز. Okay. No, me is looking to comment. Yalla, let's go. Everybody. ايش اسم الشعر ايش اسمه بالانجليزي محمد؟ هير. ها؟ شعر هير. Hair. Over your hair. Yes, very No. nice. Look at my eyes. No boobies. Yeah. Eyes. Okay, your eyes is one eyes, one booby, okay? No, eyes. Okay. Guys, help me out. Let's go. Let's beat Rami. شوفوا عايك هذا شوفوا. Tell him to help us. علي ما علي بصير Help, منطاد. guys. We need a lot of help. You is boob very nice, baby. Rami! Put glasses No. on. Okay. Okay, relax. Come on, guys. ايش اسم الشعر بالانجليزي Face. محمد؟ Face. هير. Hair over here. Let's go, guys. Turn me up. Come on. Don't let me lose to Rami. We always lose. We're losing. Lately, we've been losing. He looks all happy. Look at. Come on, guys. There's 590. Let's go. Thank you bro. ايش اسمه هذا اول واحد شباب؟ Where is Carlitos? I don't know, guys. ايش اسمه اول واحد؟ Come on, guys. We need a lot of help right now. اول واحد ايش اسمه؟ يلا. Let's go. يوليزا. Lisa, thank you so much. نسينا والله. Come on, محمد guys. ارحب يا محمد، لبى عينك يا محمد. بربر يا جردون. Battle Soro. Guys, شباب let's كم go. ساعة Let's go. الشاشة Let's نرفع go. اللايكات Let's go. شوي. Somebody send something big in here. كم ساعة الشاشة يا رجال؟ دادي ايش اسمه؟ No chance. Not today. هيثم لبى عينك هيثم. I love your hair. اسمه بربر. مين هاي؟ لا تفرج. Come on, guys. Tell Mohammed to help us. Baby. Baby, I need What? help. I need help over here, baby. What? I'm losing. He said, what?
Come on, guys. Where's my people at? حلوة Somebody محمد get حلوة. picture for me. مين؟ هي بزازة عادي. بزازة. Thank you. Come on, guys. We need a بالنسبة لي rocket. يعني مقرفات هدول بس صمتوا كثير ما. We need a rocket. They recharging for real. We need a lion. We need a miracle over here. Thank you. Let's go. حلوين. Come on, بس guys. صمتوا كثير. No. ريلاكس. في زلزال. ايش الزلزال بالانجليزي؟ Send a lion. زلزال. No, not today. It's okay. Somebody get Billy. ارجع عيد. Come on, guys. We gotta go harder No, than this. look, no this. Thank you so much. Earthquake. No. He said no. If your dance is gonna earthquake is gonna happen right That now. makes him nervous. Come on, guys. ملاك يا جردون. فشلت. الملاك. Rami, you cute. What? You're cute. Cute. Yeah. Cute. Me cute. cute. Yo, I never fucked Wayne. Oh, thank you. He said, oh, thank you. يعني ايش اقول؟ كيوت انا يعني ايش So اقول؟ bad today. What's up? Hello. One more. شباب لو قلنا حدا هيك نتحدى يكون قوي، لو قلنا حدا نجلده. People, man. Angel, let me follow you back. Usher City, thank you. يعني حلو. punishment. Please punishment. No punishment. Me punishing you. Me spank you. What punishment I need is looking one. I need looking one Bob. Did you just say you're gonna grab my boob? I need someone to help Tiffy out. I need someone to help me. Charlie. Lion. Unless they last name is ابويا لرباني لجل تعبتوا يا العشيه رفرف ثوب الهباري يهدك انا ابويا لرباني من اجل تعبتوا حصريا على دي جي موسيقى ويلي سموري لما شافش طاير عربي الحس سبته ويلعب ويا العزة يا بيت عم علل بس محمد. خلص ولعن ضب صدرك يا ويل هودش طبعا بلش علق اللايف ليه؟ انترنت وينك رامي الانترنت حتى عمان زبالي امازون خرب الدنيا يا زلمه الامازون. ايش اسمه اول واحد شو اسمه؟ ادريس شكرا ادريس ثانك يو سو ماتش ادريس. اشتغل ولا لا؟ هلا شغال. ايوه بعيني شفت الليل لونه سهري والبخيلو بعيني شفت الليل من جو الكنس مبين مكار المهد مكار ما صدق يبطل
رومانسي فوق الشفة سامور رومانسي رومانسي فوق الشفة بوضح رومانسي يلبس لك لبس اسباني والعطر فرنسي يلبس لك لبس على المولد عسلو رومانسي فوق الشفة وماخذ شهادة لو بس تبوساني الشفة ما بدي زيادة رومانسي فوق الشفة وعندي شهادة لو بس تبوساني الشفة ما بدي زيادة سامر حبيبي اسمعني ايش عندك هالعادة صديقك ابو والله اطول الزيمان رومانسي فوق الشفة قالوا رومانسي يعزف لك عزف على الموجة يا الصورة الديري هو نفسيها على الناس لاموا علي نفسية وشاير عليك ليش انا روح احكيها على الناس لاموا علي وزق يا حمارة. Oh my God, somebody help me beat him. اوكي بيبي 1-1 شباب ضيفوا لي ارحبي زينية. One more. Okay, one more. اشبع انت بزازك ريك دفيون. 1-1 is done. Okay, you go sleep. You go to sleep. Let's go, guys. Somebody help me. ارحبي يا زينية. Dance it help. ربع عينك يا الاغا. Thank you, Joshi. رومانسي بوسة عالشفة اني رومانسي دوبي بحضني دوبي للصبح وامشي رومانسي بوسة عالشفة اني رومانسي دوبي بحضني دوبي للصبح وامشي صار دبي لعنة الله على عدوينك صار دبي الله مراجل تتمدد الظهر بلا ينشد ايوه كاتسو نكسر عظم نشرب دم نطحن رؤوس العب يا مهند العب نكسر عظم نشرب دم نطحن رؤوس احنا كبار ونظل كبار ما نتمركز على الصغار احنا كبار ونظل كبار ما نتمركز على الصغار وقت الجد الكل يشوف تحرق الدنيا بالنار وقت الجد الكل يشوف تحرق الدنيا بالنار صار الضرب ضرب سلاح صار يصير زراح صار الضرب ضرب سلاح صار يصير زراح الصور يراعي الهيبة هز السماء مع الكهف شباب كاتسو على الشاشة وضيفوا التعليقات ويل الصور يراعي الهيبة هز السماء مع الكهف احنا
واسأل كل من جربته احنا جبال الطبوع واسأل كل من جربته مهند مريم وجيبوا العبدات يا عمر يحيى ما يلزمك ناطح له الدنيا كلها تشهد ما يلزمك ناطح له عشان تطلع تدري الناس هذه قدها وتدري الناس ايوه كانها الشغله فيها تدري الناس هذه قدها وتدري الناس سوري والاصل مبين الاساس سوري والاصل مبين اشتعاك من الاساس مراجل لا تتمدد الطهر فينا ينشد نكسر عظم نشرب دم نطحن ونسر وبتجد اعطيك اغنيه حلوه هاي يلا هاي بدايه يعني بدايه تفتيح عرفتوا؟ ضيفوا لي الدعم يا شباب الدعمين ضيفوها عشان زاد خلوها صح شرفتكم قص عمل يلا قاعد تطاوع اقبل علي الغالي معك العمر يهنالي يا بعد راسي وحالي دفداك باقي سنين حطيت قلبي بقلبك ماليت عيني بحبك دخيل ربي وربك يحفظ ربي والتعبير راية هواك ربة طلاك Listen, no snipe. No snipe. I should have not agreed to this last battle. Thank you. No snipe. Oh my god. They destroyed us. Baby. I'm sad. Baby, you help me. شباب ضيفوا لي الداعمين. Bye, Rami. I hate you. One second. One second. Ah, I'm so sad. شباب ضيفوا لي الداعمين بحياة ربنا الله يعزك يا مريم شكرا يا عيني مهند الله يعزك عمر الله يعزك محمد ابن عفرين الله يعزك بتحب تقعد على التوب 1 انت كثير لك بحب ابرق على الاير بتجيبوا لنا حدا اخي ما في